يلا احلى واسهل طريقه للكبسه التحفه، الطريقه الاصليه للكبسه المصريه في البيت كده وكده. المهم اول حاجه انا شربت لي بق كده كركديه ينعنشني كده يا جماعه بالتلج تحفه. ونشوف بقى، بصوا الفرخه دايبه، بصوا دي احلى واسهل طريقه للكبسه، وهي اصلا جنان المصري الاصيل بيحط هوت صوص على الكبسه، احنا عارفين طبعا. تحفه. تعالوا اوريكم الاكله اللي تستاهل بقكم دي عملناها ازاي. يلا بينا. اول حاجه حضرنا حاجتنا، جبت معلقه سمنه كبيره قوي وحطها في حله، نزلت عليها ببصلايه كبيره متقطعه مكعبات، وقعدت اديها تحميصه على النار. اول ما لونها غمق كده، انا عايزاها تغمق بالمنظر ده، ما تقلقوش، ما يبقى غامق كده يا جماعه، ننزل بقى بمعلقتين من الصلصه الجاهزه، ونديهم تقليبه برده لحد ما تشيل مزازه الصلصه كده، دقيقه ولا حاجه على النار كده يتقلبوا سوا. بعد كده نزلت بالمستكه وحبهانه وفلفل اسود وكركم، وده جنزبيل، عندكم جنزبيل فريش حطوه عادي، ودي بابريكا شويه صغيرين، وظبطت الملح بتاعي بقى. وبعدين معلقتين كبار من توابل الكبسه اللي من عند العطار، ممكن تعملوها في البيت برضو. وحطيت فلفل حامي بيبقى جميل قوي معاها. ونزلت بالفرخه بتاعتي، انا قطعاها بالنص زي ما انتم شايفين كده، ومنضفاها كويس قوي وحاططها على وشها علشان تاخد لون. اهم حاجه في الاول الصدمه بتاعتها تبقى على الجزء اللي في الوش. قعدت دقيقه على النار، نزلت بطماطمية صغنونه مقطعها مكعبات، وقعدت اقلب بقى الفرخه بتاعتي تقليبه كويسه قوي لحد ما تاخد اللون اللي انا عايزاه. بعد ما تاخد اللون اللي انا عايزاه خلاص، بنزل بقى بميه مغليه، اغطي الفرخه بتاعتي بالميه المغليه واقلبها على وشها كده واغطيها واسيبها على نار هاديه لحد ما تستوي معايا. هنا انا حاطه الرز البسمتي يتنقع. بصوا بقى الكركديه، بوريكم ان الواحد لازم يشرب وهو جاي بس. يلا. هنا طلعت الفرخه بتاعتي وحطها على وشها، ده شويه سمنه سخنتهم على معلقه صلصه، ملح وكركم والبابريكا والفلفل الاسود بتوعي، بس كده. واغرق بقى، بصوا ادعك الصوص ده على الفرخه بتاعتي كويس قوي على وشها، واحط جنبها الفلفل بقى واحطها تحت الشوايه. بصوا الحلاوه، تحفه والله. بعد كده طلعت الحبهان بتاعي وزودت شويه ميه بتغلي وظبطت الملح بتاعي، وحطيت الرز البسمتي اللي كنت نقعاه. وبصوا اول ما يبدا يظهر كده معايا، انا بروح مغطياه وسايباه على نار تكون هاديه، يعني نار واطيه خالص لحد ما يستوي معايا. هنا بقى بوريكم ان الفرخه بتاعتي تحت الشوايه بدات تاخد اللون بتاعها، والرز ده بتاعي خلاص خلاص. بصوا عايزاه يبقى فيه شويه ميه، بصوا مصيصه ازاي بس، وبالف هنا على قلبكم.